بسم الله الرحمن الرحيم. نحن الله عليك. لواء 21. يا محمود. الثالث قوات. يا ولد يلا يلا راسكم رشقه. مرابطين. راسكم رشقه استعجلوا. والتعرض صار من الساعة 2 لحد الآن الساعة 6 صباحا. على التعرض. والأخ أبو زينب المجاهد البطل أمر السرية الثالثة ما قصر بجهوده، وأبو علي والأخوة كلهم مرابطين هذا التعرض. وممكن تفضلوا ويانا تنزل جو على الهاون وين وقع الخيمة ونصر الأبطال. تفضلوا يا أخي. انتبه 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 يا ولد. حياك ابو صقر، حياك، عافية بالبطل، عافية. هذا تراب، هذا تراب الشرف بيك. ان شاء الله هذا تراب الشرف بالغيره. هو انت بالغير انت. طبعا الهاون يجي هنا. هذا مكانه. الهاون هنا وقع، هذا الهاون ماله. تقدر تقف لي هنا؟ نعم، هذا الهاون مال الدواعش هنا وقع، وهاي النقطة الله سترهم وطلعهم سالمين. وهاي النقطة الثانية ممكن تصورها وتشوف عليها يعني اثارات الشظى، شوف بيها. الحمد لله على سلامتكم اهم شيء. ومنا طبوني هاي للخيمة انتم تشوفونها ايش صار بيها. ايش صار بيها وما تعذوا الابطال المجاهدين، بس نزل هاي. هنا طب ان شاء الله تصور وتشوف. اللهم صل على محمد وال محمد، الحمد لله على السلامة. يسلمك ويحفظك. وشوف سوى الهاون وستر المجاهدين وما ولا جريح اكو ولا اي شيء، والحمد لله والشكر. ونحن الحمد لله على سلامتكم. ثابتين على ولاية علي بن ابي طالب. والنعم ابو الحسن. وتفضلون بعد وتشوفون هذا التعرض مستمر يعني من 2 لحد الان. دوام 1:30. من 2. محمد خلينا نشوف على الساتر. يلا صعدوا على الساتر. وهذا المعنويات ابو صقر. المعنويات full. ان شاء الله. المعنويات 100%. ان شاء الله. وما عندنا هزيمة ومنتصرين بحيل الله وعلى ابو الحسن. والنعم منك والنعم. هاوناتهم ولا يهزنا شيء وتكبدوا خسائر. عافية عافية ابو صقر. خسائر يعني فادحة. بالمعدات بالارواح بكل شيء. عافية ابو صقر تقوى. لازم الساتر شوفها. وصيح حياك. حياك الله وحيا الله الدواغنه وحيا الله البعاد وحيا الله الشمر وحيا الله الجنابيين وحيا الله دويتشات.